ما تجيش تصلي في الجامع على جال كاين وجوه في الجامع ماشي ملاح. علاه دائما تمسح في الناس وانت مسؤول عند الله؟ تروح يوم القيامة تقول ربي انا ما نصليش خاطرش انا الجامع هذاك حلفت عليه وما خاطش داروا لي geste، ولا ما زيدش نصلي ولا كذا على جال هذه الامور هذه. تقدر انت تجيب سبه عند ربي هذه الامور؟ وقاعد تضحك علينا وتضحك على روحك في الدنيا هذه نهار كامل، او عياوني وداروا لي وحنا وما قدرناش وما عطاوناش وما درناش وما قدرناش. علاه راك دائما تلعب دور الضحيه؟ علاه دائما حنا الضحيه؟ انت انجز، انت وقف، اوقف في ظل هذه التحديات كلها، اوقف، ومن تمام الوقف روح اطلب حقك اللي ظلمك، اطلب حقك من الذي ظلمك. علاه دائما تبكي؟ علاه دائما احنا لا لا ماشي هو وليدي ناس ملاح، وليدي والله غير لعبوها به داوه، والله غير داروا به، هذوك الجماعة دوروا له عقله. يوم القيامة يروح يحط السيئات تاعو، يحطهم في السجلات نتاع الناس، يشوفوا لا يقبلوا منه لا لا لا. يوم القيامة يقول لهم لا لا، والله غير فلان هو الذي اضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، فلان هو اللي اداني. بعد انت تدخل معاه، نسال الله السلامة والعافية. الشيطان وما ادراك يتبرأ من الانسان يوم القيامة. الشيطان يقول له انا وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي. يقول لك انا خاطيني، انا دخلنا كاع جهنم، يقول لك انا خاطيني يوم القيامة. فانا نقول لك واحد الكلمة، اذا كان حاب ترفع نسبه كبيرة من شخصيتك وتتبدل حياتك، خليك من دور الضحية، خليك ما قدرتش وما عييتش، وقيل ال climat هو اللي ما قدرتش على جالو، ما قدرتش نوض من الصبح، وقيل كذا، نهار كامل وانت تندب. لا جات الشتاء تندب عليها، ولا جات الصيف تندب عليه، دائما وانت يا محصل في كلش. الا جا الصيف والله ما قدرت نوض، والله غير رقدت نوض عيان، والله ما قدرت، زعما قلت اليوم نبدا والله ما قدرت، والله يخلوك العباد هادو. دائما انت تمسح في غيرك. انا اعطينا قوتك. كاين ناس مشرارين يضربوك بالعين، كاين ناس، كاين مرت باباك تظلم فيك، ولا زوج امك، ولا المهم كاع هادو كاع راهم طايحين على راسك. نتايا ورينا بطولتك، هيا نوض وتحدى، نوض تحدى كما تحدى سيدنا عليه الصلاة والسلام، كما تحدى اليتم وتحدى القهر ومحاولة الاغتيال، وقيل له شاعر، وقيل له مسحور ساحر، وقيل له مجنون، وقيل له قيل له قيل له، هو طالع ويطرطق في البيطون كما يقولوا احنا، نبته طرطقت البيطون وناضت في وسط المطار، نبته، شفت هذيك النبتة يجي انت تضربها برجلك تنحى، طرطقت البيطون وخرجت. اخرج لنا انت هكذا.